نحن بسرعة في حل مسألة. المسألة أمامكم، وقف الفيديو نقل مسألة خرجها ومن بعد ذلك طالع الحل. نمشيو بسرعة. السؤال الأول: اف لإكس إكس بلس أن زائد إلين إكس على إكس ضغط عن زيرو. مطلوب من الليميت من زيرو بلس الليميت بلس لانفيني مع التأويل الهندسي. يعني كالكولي الليميت من زيرو بلس يظن أن انتربريتاسيون جيومتريك. مش مشكل طالعو calcul montrer que limite en 0 plus égale à moins et donner une interprétation géométrique. تأويل هندسي. La même chose, montrer que limite en plus l'infini de f de x égale à 1 et donner une interprétation géométrique. Donc نمشيو للحل. limite de 0 plus هي limite de 0 plus ديال الدالة. alors غنحولها للجداء 1 sur x عامل x plus 1 إلى دابا في التعويض هذا 1 sur x 1 sur 0 plus هي plus l'infini. الالين عندنا في القواعد الالين الليميت 0 plus الالين هي موان انفيني، اذا هذا موان انفيني وهنا على برا بلس الانفيني في موان انفيني هي موان انفيني. دونك بما ان الليميت 0 plus كتساوي موان انفيني اذا عندنا سيت اون اسامبتوت فيرتيكال. غنقولو اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال زيرو ولا لاكس ديزوردوني. محور الراتب هو لاسامبتوت حيت هو المعادله ديالو اكس ايكال زيرو. دونك هذا هو التأويل سي اف ادمي لاكس ديزوردوني كوم اسامبتوت فيرتيكال. نمشيو للسؤال الاخر ليميت بلس لانفيني ديال اف. الوغ هنا درنا انو نفرقها على ثلاثه الخصوص. اكس على اكس هي واحد على اكس والى اكس على اكس. ليميت بلس لانفيني ديال الين اكس على اكس تساوي زيرو. واحد على اكس هو يساوي زيرو. دونك عندنا واحد زائد زيرو زائد زيرو هي واحد. اذا ليميت بلس لانفيني كتساوي واحد. هنا عندنا اون اسامبتوت هوريزونتال و tout simplement on va dire une asymptote pour l'équation y égale à 1 au voisinage de plus l'infini. alors هنا نديرو واحد لو بتي رابيل. عندنا x حداها بلس لانفيني و اف لي اكس هي اللي كتمثل y إيكالا 1. اذا y قريب منها 1 و x قريبة من لانفيني. اذا المعادلة هي y إيكالا 1 ديال ليكواسيون. بينما هنا x قريبة من زيرو ولكن y ماشي لانفيني. اذا هنا ليكواسيون x إيكال زيرو هي ليكواسيون ديال الاسامبتوت. الوغ هادي اسامبتوت فيرتيكال وهادي اوريزونتال. نمشيو لاف بريم. الوغ اف بريم ل x هي هادي بريم. الوغ انا استعملت الكتابة الاخرى اللي درت هنا في الليميت. هادي كتابة اخرى ديال اف ل x. ندير الاشتقاق ديال هادي 1 بلس 1 سور x بلس ال x سور x بريم. الان بريم هو زيرو و 1 سور x عندنا 1 سور x بريم هو موان 20 سور x كاري. ال x سور x القاعدة ديال u على v. u على v بريم هي u بريم في ناقص u v بريم على v كاري. اذا هذا واحد على x الديريفي ديالها موان 20 سور x كاري وهادي غنديرو u بريم v بريم ديال ال هو 1 سور x مضروب في x ناقص ال x في بريم ديال x اللي هو واحد. الوغ هادي واحد على x في x بين واحد عندنا واحد ناقص ال x. نجمعهم بجوج حيت عندنا نفس المقام. إذا غتولي واحد ناقص واحد يمشي هي ناقص ال x على x كاري هو اف بريم. نمشيو لجوج التغيرات او التغيرات ديال لا فونكسيون كي مونطريكو اف بريم. قالك مونطريكو اف بريم كرواسون سور 0 1 ولا فونكسيون. montrer que f prime هي القيمة. montrer que f كرواسون سور 0 1 et décroissant sur 1 plus l'infini. alors f prime عندنا هي موان إلى x sur x كاري. هاد ال x كاري عندنا موجبة قطعا. donc le signe de f prime
et le contraire de signe de ln x. علاش حيت هنا كاينه موان ln x، يعني الا كانت ln x بوزيتيف وهذه غتكون نيجاتيف، وإلا كانت ln x نيجاتيف مع نيجاتيف اخرى تولي بوزيتيف. دونك اولا غنديرو طابلو ديال ln لنا القواعد. ln سالب ما بين 0 و 1 وموجب فوق من 1. منو غنستنتجو اذا اف بريم غتكون بوزيتيف هنا حيت قلنا العكس، ونيجاتيف هنا. بوزيتيف pour x appartient à 0 1, négatif pour x appartient à 1 plus l'infini. Donc la fonction est croissante sur 0 1 et décroissante sur 1 plus l'infini. Alors l'autre question, tableau de variation, calcul f' de 1 vaut moins ln 1 sur 1 au carré. 1 au carré vaut 1, donc ln 1 égale 0, fait اعطينا 0 f' de 1 égale 0. tableau de variation هو هذا، ال 1 f' ديالو égale 0. قلنا اف بريم بوزيتيف هنا نيجاتيف هنا، دونك هنا كرواسونس ديكرواسونس. عندنا ليميت في 0 بلس لقيناها موان لانفيني، وليميت بلس لانفيني قال 1 و اف دو 1 غتحسبو غتلقاو جوج. نمشيو للديريفي سكوند المشتقة الثانية. دونك نرجعو لا كيستيون شنو كالكول montrer que dérivé seconde هو 2 ln x moins 1 sur x carré. Il montre que la courbe admet un point d'inflexion en x0 égale à racine de e. Point d'inflexion هو alors باش نذكر شوف لا كوربور ديال الدالة شوف كيفاش غادا وغتوصل هنا غتقلب غتولي لا كوربور في جهة أخرى. alors هذا هو البوان دانفليكسيون. شنو هذا بوان دانفليكسيون؟ كتبدل لا كوربور كتبدل. عندنا بوان دانفليكسيون و بوان x0 قال راسين دو اف. راسين دو اف عند لو بوان هنا شوف الدورة د لا كورب دايرة فاش توصل هنا غتبدل. الوغ هذا كيتسمى بوان دانفليكسيون. الوغ مونطري فيه. الوغ هاد القاعدة ديالها بوان دانفليكسيون خاص المشتقة الثانية تكون كتنعادل فيه وكتغير الإشارة ديالها على اليسار وعلى اليمين ديالو، يعني على اليسار تكون إشارة وعلى اليمين تكون إشارة أخرى. الوغ نفيريفيوها ونحسبو المشتقة الثانية. المشتقة الثانية هي نمشي للمشتقة الأولى اللي هي موان ln x sur x carré ندير بريم. موان ln x sur x carré بريم. الموان نخرجو من البريم نخليه على برا. ln x sur x carré بريم نطبق فيها القاعدة ديال u على v هي ln x بريم اللي هو 1 على x في x carré ناقص ln x مضروب في الاشتقاق ديال x carré اللي هو 2 sur x au carré هي x carré. هذا غنستعملو فيها فقادنا x موان 2 ln x sur x carré. جو فاكتوريزي x وغنسامبليفيها تبقى لي 1 موان 2 ln x sur x 3 تبقى لنا x 3 ومع الموان غنقلب هذا غندير 2 ln x موان 2 sur x 3 هي نمشيو للإشارة. عندنا x 3 اللي تحت بوزيتيف حيت x أصلا بوزيتيف، إذا لو سين دو f seconde de x هو لو ميم كو 2 ln x موان 1. دونك غنشوفو فين كتنعادل. 2 ln x moins 1 égale 0 بعدك 2 ln x égale 1 donc ln x égale 1 demi donc x égale l'exponentielle 1 demi اللي هو racine de 1. عندنا قاعدة اللي كانت ln x égale 1 باش تقلبها غدير x égale l'exponentielle 1. 2 ln x moins 1 نشوفو فوقاش تكون بوزيتيف يعني 2 ln x كبر من 1 يعني ln x كبر من 1 demi. نفس الشي غندير l'exponentielle هنا والexponentielle هنا تعطيك x supérieur à l'exponentielle 1 demi اللي هو racine de e يعني x supérieur racine de e. دونك إلا كانت x supérieur racine de e هاد f seconde بوزيتيف، وإلا كانت x inférieur racine de e f seconde نيجاتيف وكتنعادل racine de e. إذا هذا دليل على أن عندنا فعلا بوان دانفليكسيون هنايا. دونك لا كورب admet un point d'inflexion en x0 de racine de e. قالك on cherche l'intersection de CF إلى droite d'équation y égale 1. f مع لا droite كدير on va résoudre l'équation f de x égale 1. الحل ديال l'équation هو البوان دانترست. alors عندنا f de x هو هذا égale 1. هاد الاكس نضربوها هنايا تولي x plus 1 plus ln x égale x نسامبليفيو ب x تولي 1 plus ln x égale 0 donc ln x égale moins 1
نحيد إكس هنا وندير إكسبونسيال، ندير إكسبونسيال إكسبونسيال، القاعدة إكسبونسيال إلين إكس كيساوي إكس، إكسبونسيال موان زا هو أن سور أو. إذا فوقاش تكون إف لإكس إيكال أن، إلا كانت إكس إيكال أن سور أو، سيتادير أن سي إف مع لا دروات دي، سي إف مع لا دروات كيتقاطعو في البوان إكس زيرو إيكال أن سور أو. دونك لا دروات دي كوب لا كورب سي إف و إكس زيرو إيكال أن سور أو. نرجعو لا كورب تردو لها البال، هاهي لا دروات إيكال أن هي البوان أن سور أو، راه كاين قل من 0.5، ديرو الكالكولاتر تلقى 0 قل من 0.5، راه هناك تقاطع مع لا سي اف. نوتر كاستيون، الوغ قالك غادي تستعملو لو غراف هاديك لا كور باش تلقاو الحل ديال هاد لينيكواس اكس بلس ان الين اكس و اكس سوبيريور ان. اشنو هي هادي؟ هي اف لي اكس سوبيريور ان اف لي اكس كتمثلو سي اف، والان كتمثلو لا دروات دي حيت ليكواسيون ديالها إيكال ان. دونك بغينا حنا اف لي اكس تكون كبر من ان، يعني خاص لا كورب تكون فوق من لا دروات دي. غنديرو نعاود خديت لا كورب هنا باش توضيح. الوغ لا كورب فوق من لا دروات دي، هاد لا بارتي هادي، هاد لا بارتي فيها لا كورب فوق من لا دروات دي. غادي نشوفو بور اكس، الوغ اكس كتفاريي من ان سور او حتى لبلوس لانفيني. إلا خديتي اكس هنايا وطلع الفوق عند لا كورب وفسر اف لي اكس تلقاه هنا، تلقاه سوبيريور ان. دونك جميع الارقام اللي كاينين هنا الصورة ديالهم سوبيريور ان. دونك هو الحل ديال هاد لينيكواسيون اف لي اكس إيكال سوبيريور ان هو هذا اللي بنحلو، هو اكس سوبيريور ان. Donc d'après le graphe, on a CF strictement au-dessus de la droite sur l'intervalle 1 sur E plus l'infini, et donc l'ensemble de solutions de l'équation هو l'intervalle. وبالله التوفيق.